بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقوم بترجمة أنتيغون لجو أنويل اللي هو ديجا غير عاود كتبها ماشي الأصل ديالو، غير عاود كتبها في القرن العشرين باللغة العربية. ان ديكور نوتر يعني واحد الديكور اللي هو محايد ما زوين ما خايب. 3 بورت سامبلابل، 3 ديال البيبان متشابهين. و لو فيديو ريدو مني كيترفع لينا لو ريدو يعني الستار. تو لي بيرسوناج سون اون سين، جميع الاشخاص موجودين على الخشبه. il بافارد يشرشرون، تريكوت ينسجون، جو او كارت يلعبون كيلعبوا الكارت. لو برولوغ سو ديتاش اي سافونس، لو برولوغ اقترب ويتقدم. لو برولوغ شكون هو هذا لو برولوغ وشنو الدور ديالو؟ لو برولوغ فقط كيقدم لي الشخصيات على الخشبه، هذا هو الدور ديالو. كيكون في بدايه ليستوار، ما كيكونش طرف فيها، فقط كيقدمها لي بيرسوناج وكيرجع اللور، ما كيكونش لاعب في ليستوار. فوالا سي بيرسوناج vont vous jouer l'histoire d'Antigone. ها هما الشخصيات اللي كيلعبوا ليا قصة لانتيغون. أنتيغون سي لا بوتيت ماغر كي اسيس لابا. لانتيغون هي واحد الفتاة ضعيفة رقيقة زعما كي اسي لابا اللي كتجلس هناك يكونو دي غيان ما كتهضرش. il regarde droit devant elle، كتشوف فقط أمامها. il pense كتفكر il pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure، وكتفكر فقط بأنها تكون أنتيغون في هذا الوقت هذا في هذه الساعة. qu'elle va surgir soudain de la maigre jeune fille noironde et renfermée. لاحظوا معايا هنايا لو برولوغ اشنو كيدير؟ il décrit لانتيغون، كيوصف ليا لانتيغون يعني هي واحد الفتاة اللي هي رقيقة، جون في نواغود، سمراء اللون ديالها زعما ماشي بيضاء، غونفيرمي منغلقه على نفسها، او كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا معقده. que personne ne prenait au sérieux dans la famille et se dressait seul en face du monde. وحتى حد في العائله ديالها ما كيتسوقها، هي فقط بوحدها يعني سو دريسي سول اون فاس دو موند، فقط كتواجه العالم بوحدها. سول اون فاس دو كريون، وحيده كتواجه الخال الكريون اللي هو سون اونكل، الخال ديالها كي لو روا اللي هو غادي هو الملك. il pense qu'elle va mourir، كتفكر بانها ستموت. كي لي جون et qu'elle aussi وهي باقا صغيره. il aurait bien aimé vivre، وهي تتمنى حتى هي تكون، علاش ما تبقاش حتى هي عايشه. mais il n'y a rien à faire، لكن ما عندها ما دير. il s'appelle Antigone، اسمها Antigone. et il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout، وخاصها تلعب هاد الدور حتى للاخر ديال ليستوار. اي دوبوي سو ريدو سيلفي، مني مجرد ترفع لنا الستار. il sent qu'elle s'éloigne à une vitesse vertigineuse de sa sœur إسمين، غتبعد بواحد السرعة فائقة من ختها إسمين. كي بافارد إيغي افيك جون نوم، اللي كتبقى ترتر وكتضحك مع واحد الشاب. دونو تو qui sommes là bien tranquille à la regarder، de nous qui n'avons pas à mourir ce soir، اليوم مرتاحين ما عارفينش بأن غيكون هناك شي موت في هذا المساء. le jeune homme avec qui parle la blonde la belle l'heureuse إسمين، هذا الشاب هذا اللي كيتحدث ليا مع لا بلوند، مع الشقراء لا بيل جميلة، l'heureuse إسمين السعيدة إسمين، سي إيمون اسمه إيمون. لو في دو كريون يعني ابن ديال الكريون. شكون هو الكريون؟ هو اللي خال أنتيغون وخال إسمين، وفي نفس الوقت هو لو روا. إلي لو فيونسي دانتيغون، غيولي هو الخطيب ديال لانتيغون. تو لو بورتري فيغ إسمين، son goût de la danse et du jeu, son goût du bonheur et de la réussite. كاع كلش كيشوف فقط في إسمين الذوق ديالها، الرقص ديالها، اللعب ديالها، السعاده اللي كتعيش، النجاح، sa sensualité aussi. car إسمين est bien plus belle d'Antigone. علاش؟ لأن إسمين هي زوينة على لانتيغون، العكس ديالها تماما. et puis un soir
un soir de bal où il n'avait dansé qu'avec Ismane. وواحد المساء في هذا المساء هذا اللي كان كيرقص لينا شكون رقص لينا ايمون مع اسمان. ان سوار و اسمان افي ايتي ابلويسونت اللي كانت اسمان دون سا نوفيل روب كانت كتبان فائقة الجمال او زوينه بزاف في واحد لا روب كانت لابساها. الى ايتي تروفي انتيغون كي ريفي دون ان كوين. شاف بان لونتيغون كتحلم فقط في واحد الجانب كوم اون سو مومون بحال هاد اللحظه سي بغا اونطورون سي جونو وحاطها لي بغا ديالها يعني اللي دايرين على الركبتين ديالها. ايتي لوي ا دوموندي ديتر سا فام وجا عندها وطلب منها باش تكون الزوجه ديالو رغم انه كان كيرقص مع اسماء اللي هي جميله بزاف. جا عند الخت ديالها اللي هي العكس ديالها ماشي جميله وهي شويه منغلقه على نفسها وطلب منها الزواج. بيرسوناج جامي كومبري بوركوا حتى واحد ما فهم علاش. Antigone a levé sans étonnement ses yeux graves sur lui et lui a dit oui. L'Antigone a levé son يعني l'Antigone رفعت العينين ديالها باندهاش وقالت ليه نعم avec un petit sourire triste مع واحد الضحكه اللي هي حزينه. لان علاش هي حزينه؟ لان عارفه راسها هي الفينال ديالها انها غتعوف ما غتبقاش حيه غتموت. لوركستر attaqué une nouvelle danse. Ismène riait au éclat là-bas au milieu des autres garçons. لوركستر يعني الاوركسترا قلنا الموسيقيين داروا واحد الاغنيه ديال جديده ديال لا دونس. اسمين كاع مسوقه كاع لهداك الشيء كامل بقات كترقص مع شباب اخرين. maintenant lui allait être le mari d'Antigone. Elle ne savait pas qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone. هنا maintenant il allait être le mari d'Antigone. هو كيسحب راسو غيكون الزوج ديال لانتيغون. قلنا ne devait jamais exister le mari d'Antigone ولكن لا يوجد قال لك ما كاينش اصلا الزوج ديال لانتيغون sur cette terre في هذه الارض. et que ce titre princier lui donnait seulement le droit de mourir. فقط هي عندها الحق في الموت. cet homme robuste هاد الراجل هذا غوبيست قوي وشوفو بلون عنده الشعر ابيض كي ميليت. لاحظوا معايا هنا ولينا كنهضروا على ان اوتر بيرسوناج. كنا هضرنا على لانتيغون اسمان ايمون دابا غنهضروا على شخص اخر. سيت اوم غوبيست يعني هذا الراجل هذا قوي وشوفو بلون عنده شعر ابيض كي ميليت لا بري دو سون باج جالس قرب 100 باج. 100 باج ماشي هي هنا الصفحه 100 باج هو واحد الخادم ديال من ديال هاد الراجل اللي غنهضروا عليه. سي كريون ديال الكريون. شكون هو لو كريون؟ هو كريون هو قلنا لونكل سون اونكل دو اسمان اي لانتيغون وفي نفس الوقت غيكون هو لو في لو بير دو ايمون اي لو روا. سي لو روا انه الملك الا ديريد عنده تجاعيد الي فاتيغي كيبان تعبان. il joue au jeu difficile de conduire les hommes. غيلعب واحد الدور اللي هو صعيب باش يقوم بتسيير الناس اللي عنده اللي غيحكمهم. avant du temps d'Oedipe من بعد يعني الزمن ديال دوديب. شكون دوديب؟ شكون هو le père de l'Antigone et Ismène. Quand il n'était que le premier personnage de la cour, il aimait la musique. يعني كان هذا قبل لو كريون كان كيبغي قبل لا ميوزيك لي بيل روليير يعني هذوك الحوايج اللي يقدام كيعجبوه يبقى يقلب عليهم. لي لونغ فلانغيش شي لي بوتيت انتيكير دو تيبيس. مي اوديب يسيفي سون مور لكن اوديب والاولاد ديالو ماتوا. شكون هما الاولاد ديالو؟ هما الاخوه ديال من ديال لانتيغون اي اسمان. الى ليسي سي ليفر خلا. شكون هو هنا لما كنهضروا على اوديب اللي خلا الكتب ديالو الاشياء ديالو سي زوبجي. الى روتروسي سي مونش ايتي لا بري لور بلاص يعني بحال كنقولوا شمر على ذراعيه وخدا البلاصه ديال دوديب والابناء ديالو. quelquefois le soir il est fatigué et il se demande s'il n'est pas vain de conduire les hommes.
ملي كيجي المساء بحال كيمل وكيعيا وكيقول كيفاش انا غادي ممكن ليا نسير هاد الناس كاملين. سي سولا ني با ان اوفيس سورديد كون دوا ليسي d'autres plus frustres. Et puis au matin des problèmes précis se posent qu'il faut résoudre. قالك ولكن الغد الليل ملي كيجي الصباح كيتحطوا مشاكل اللي هي جديده qu'il faut résoudre يعني واجب عليه باش يحلهم. Il se lève tranquille وكيستيقظ مرتاح comme un ouvrier au seuil de sa journée بحال شي عامل اللي غادي يبدا اليوم ديالو. La veille dame qui tricote à côté de la nourrice. هذيك المراه اللي كتبان يعني اجي كبيره كتنسج لينا à côté de la nourrice يعني جالسه حدا لا نوريس. شكون هي نوريس هي اللي المربيه ديال الاسمان ولونتيغون. qui a élevé les deux petites يعني هي اللي بحال هي اللي كاعتنت بهاد جوج الصغيرات. سي élevé des deux petites c'est Eurydice la femme de Créon. La femme de Créon il tricotera pendant toute la tragédie. بقات كتنسج لينا طيلت لا نوريس هي المربيه. اما لا في فام كي تريكوت هي اوريديس. شكون هي اوريديس؟ هي لا فام دو كريون يعني الزوجه ديال الكريون والام ديال ايمو يعني لا مامون دو ايمو. il tricotera pendant toute la tragédie jusqu'à que son tour vienne de se lever et de mourir. غتبقى تنسج لينا حتى الاخر ديال التراجيدي فاش غادي تجي الدور ديالها حتى هي حيت غتموت. إلي علاش غتموت؟ لان الابن ديالها غيموت لانه هو غينتحر حتى هي غتنتحر. علاش هو غينتحر؟ لان لونتيغون في اخر القصه غتنتحر. إلي بون انها جميله دين ايمونت محبوبه ان لوي اي دو شاكان سكور ما كتقوم بحتى شي حاجه ما كتقومش باش ينقاد ولا هذا ولا. كريون اي سول يعني كريون هو وحيد. سول افيك سون بوتي وحيد مع من؟ افيك سون بوتي باج يعني مع الخادم ديالو. كي ترو بوتي اي كو نو بو ريان نون بلي بور لوي وتا هو اللي ما كيقدر يدير ليه والو ما كيقدرش يساعدو. سو غارسون بال لابا au fond qui rêve. هاد الدري هذا لابا هناك au fond qui rêve اللي كيحلم adossé au mur بجانب الحائط. solitaire وحيد. c'est le messager هو الميساجي. c'est lui qui viendra annoncer la mort démon tout à l'heure اللي غادي يعلن لينا على الموت ديال ديمون في هاد الساعه. c'est pour cela qu'il n'a pas envie de bavarder. هو ما كيهضر ما والو ما كيترترش. علاش؟ ني دو سو ميلي او زوتر. علاش؟ سي ديجا لانه هو عارف نهايه ديال هاد التراجيدي. enfin les trois hommes rouges qui jouent aux cartes. في النهايه اخير كاين واحد 3 ديال الرجال اللي هما جالسين كيلعبوا الكارت. لور شابو سور لا نوك سو سون لي غارد. هما شكون هما الحراس. Ce ne sont pas de mauvais boucs, ils ont des femmes. هما ماشي ناس خايبين هما عندهم الزوجات ديالهم. des enfants عندهم اطفال ديالهم. et des petits ennuis comme tout le monde بحال الناس جميعا بحال العالم كامل. mais il ne veut en peigneront les accuser le plus tranquillement du monde tout à l'heure. ولكن هما خاصهم يقوموا بهذوك الاوامر اللي كيعطوهم. ils sont les le cuir et le vin rouge et ils sont dépourvus de toute imagination. يعني هما اش بغا يقول لنا هنا انهم كيديروا شي حاجه من راسهم. هذيك الاوامر اللي كتعطاهم خاصهم يديروها. ce sont les auxiliaires toujours innocents et toujours satisfaits d'eux-mêmes de la justice يعني كيطبقوا العدل او الاوامر اللي كتعطاهم من طرف كريون. pour le moment jusqu'à qu'un nouveau chef de Thébès dût mandater leur ordonne de l'arrêter à son tour. غيبقاو يطبقوا هادشي اللي كيعطيهم كريون حتى يجي شي حاكم اخر يحكم بلاصه كريون. ce sont les auxiliaires de la justice de Créon. انهم زعما خدام ديال الحكم ديال كريون.
اي مانتونون كونو لي كونيسي تو والان مني عرفتو هادشي كامل ils vont pouvoir vous jouer leur histoire غيبداو يلعبوا لينا l'histoire. Il commence au moment où les deux filles d'Oedipe وغتبدا في هاد اللحظه بلي دو في دوديب. شكون هما لي في دوديب؟ هو ايتيوكل اللي هو لو فيس ليني يعني الدري الاول البكر كنقولوا واخوه بولينيس كي دوفي غينيي سور تيبيس اللي هما حكموا ليا في واحد لو ليو مكان تيبيس كي ان نون شاكان ا تور دو رول. كل واحد غيح اتفقوا هما حتوما ملي مات الاب ديالهم دابزوا على الحكم ومن بعد اتفقوا بيناتهم بان كل واحد غيحكم ليا عام. اشاك اتور دو رول سو سون باتو اي انترتيي سو لي مير دو لا فيل. ولكن هما يما بالنسبه لايتيوكل ما وفاش بالوعد ديالو لانه من يحكم عام وجا خوه بغى يحكم ما خلاش ومن تما بدات لاغير بيناتهم بدات الحرب بيناتهم وبالتالي غيموتوا بجوج. هنا اندونسو ايتيوكل لاني يعني ايتيوكل هو الولد البكر او تيرم دو لا بروميير اني دو بوفوار هو اللي غيحكم زعما في السنه الاولى de pouvoir ayant refusé de céder la place à son frère. هنا رفض باش يعطي البلاصتو للاخ ديالو حيت هما اتفقوا باش قلنا كل واحد يحكم عام ولكن ايتيوكل ليني يحكم العام الاول من بعد ما بقاش باغي خلى خوه يحكم. cette grande prince étrangère que Polynice avait gagné à sa cause en était défait devant les 7 portes de Thébès. هنا مشات الاخ ديالو يعني عند واحد امراء اللي هما اجانب يعني من طرف بولينيس وجاو عنو الحرب على الاخ ديالو اللي هو ايتيوكل. مانتونون ومن بعد الحرب غيموتوا بجوج. مانتونون لا فيل اي سوفي الان المدينه زعما تصوفات زعما تحمات. لي دو فغير زينمي سون مور اكريون يعني جوج ديال الاخوه الاعداء ماتوا. اكريون لو روا وكريون ولا هو الخال اللي هو الخال ديالهم هو ولا ليا اصبح الملك. ا اوردوني كا ايتيوكل لو بون فغير مني ولا هو الملك يعني خصو يحافظ على البلاصه ديالو. اذن غيكون طرف يعني ما غيكونش محايد غيكون هنا غيجي من ايتيوكل لانه هو اللي كان مالك غيعتبره بانه الاخ الافضل لو بون فغير اي سوري في دامبوزون فينيراي ودار ليه واحد جنازه زعما جنازه ملكيه جنازه زوينه بزاف. ميكو بولينيس لكن بولينيس لو فوريون يعني اعتبروه هنا هو الوغد لو ريفولتي المتمرد لو فوايو كنقولوا البلطاجي او الزقاقي سوغي ليسي سون بلور اي سون سيبولتور. قال لهم خاصو يبقى بلا حتى واحد ما يبكي عليه وبدون دفن. لا بخوا دي كوربو اي دي شاكال غيخليه في شي بلاصه اللي غياكلوه بحال هكا ياكلوا لي شاكالان. كان كواك اوزورا لوي روندر لي دوفوار فونيبر sera impitoyablement puni de mort. واي حد قال كي كان كواك يعني اي واحد فكر بان يمشي يدير لي دوفوار يعني دي واجب الدفن بدون تردد زعما اوتوماتيكمون غيتعاقب بالموت. فهم pendant que le prologue parlait يعني خلال مني كان برولوغ كيتكلم لي بيرسوناج سون سورتي ان يعني البيرسوناج كيخرج لنا بواحد بواحد. لو برولوغ ديسباري اوسي l'éclairage s'est modifié sur la scène c'est maintenant une aube grise. يعني هاد ليستوار كامله غتبدا ليا الوب يعني من الفجر الى الفجر يعني كل هاد ليستوار هادي غتكون في 24 ساعه. قلنا une aube grise il est vite dans une maison qui dort يعني في واحد المنزل اللي هو يعني مظلم الناس ناعسين فيه. Antigone entre ouvre la porte et rentre de l'extérieur sur la pointe de ses pieds nus ses souliers à la main يعني هز الحذاء ديالها في يديه. reste un instant immobile à écouter وبقات واحد اللحظه يعني بدون حركه باش تصنت. la nourrice surgit
هذه لا سين كنتمنى تكونوا فهمتوا التراديكسيون ديالها. ان شاء الله في هاد لا فيديو اللاحق نعطيكم l'origine d'Antigone et le rôle de prologue. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.